الاخوان، كي دايرين؟ بخير عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. جينا الاخوان اليوم لسوق قريعه، تعطلنا عليكم، حيدوا لنا القناة الاخوان. نتمنى تشتركوا في القناة هذه، نخلي لكم فالارقام ديال البيع كلشي، وديروا معنا الدعم هذا، الله يسخر وتبارك الله عليكم. Original aluminium. شحال فيها ال vitesses؟ Huit. 8 في ال vitesses، تبارك الله. هانتوما الحساب، شحال كتشوف الثمن اخويا؟ البيع ديالها 1500. هذه البيع ديالها 1500، فيها tissu القدام، حتى ال piquet d'origine ديالها كما كتشوف معنا. هانتوما ال pièces ديالها كي داير، original، حتى ال cache ديال السلسله، تقدر تفوت على حساب السوق المسائل. يبغى ان شاء الله يتواصل مع السيد والله يسخر له. بقات الرقم ديالها هو كاين، الكوسه هو كاين. الاخوان، اليوم النمرة اخويا؟ 6 25. 6 25. 63. 63. 86. 86 40. هانتوما الرقم ديال المولا وتواصلوا معاه. عنده ثلاث بيكالات، هذه 800. اه، 800 ديال. هذه 800. شحال الاعمار اللي يقدر يخرجوا عليها؟ السيد يعني بحال كذا بنادم من هادي عندك، من بنادم من 14 عام حتى ياك اللي ديالك من 14 عام حتى 60 عام، 50 عام اللي ديالك. هذه 800 درهم. راه ال piquet ديالها كاين، فرانات كما كنتو معنا، الفوايد راه باقي مزيانين كما كتشوفوا، vitesses راه 7 على 3. اللي بغى ان شاء الله مرحبا، نفس الرقم الاخوان، الله يستر، مرحبا بكم في السوق. راه بيكالات. اللي بغى ان شاء الله يعيط لك ويجي عندك، ياك صافي. اللي بغى من غير اليوم ان شاء الله راه يعيط لك ويتواصل معك. مشكل هاد البيت ويكون كنتو معنا، فرانات زيت، اللهم بارك. شحال في ال vitesse اخويا؟ 9 واقع عليها الرويضه 27 ونص تقريبا، 3 على 9، اللهم بارك. 9 فيتاس، تبارك الله. انتم البياسه كبيرة، amortisseur خدام، كلشي خدام. اه، كلشي. Amortisseur خدام، كلشي. اعمار شحال كتقول في هذه اخويا؟ 1200. هذه تشوف السيد 1200 درهم. اللي بغى ان شاء الله مرحبا بك. Pneu Maxxis لور. اه، pneu Maxxis اللور، انتم pneu Maxxis original، اللهم بارك. كلشي Shimano. شنو قدامك خصني تبدل ياك؟ لا، هذاك هو وكان. اه، هو هكاك. هو وكان. اه، هو بحال هكاك، هو بحال هكا. اللي بغى ان شاء الله مرحبا بك. ثاني الزيت، الثمن ديالنا يمشي بالله. 1200. 1200، واللي بغى ان شاء الله راه يعيط للسيد مولاي. مرحبا، مرحبا. واللي هو الرقم ديالك؟ 06. 06. 17. 17. 89. 89. 81. 80. 85. 85. ثم الرقم ديال السيد، تواصل مع الله يستر بيناتكم. ها انتم كاين هاد البيكال هادي بايك سبريت، هادي شحال ال vitesse والثمن؟ معلومات. الثمن 650. تشوف 650، الرويض راه باقيين جداد. شوف معايا، بس الفيتيسات الرويض باقيين جداد الاخوان، باقي نخير، اللهم بارك. جداديه صحيحه هذه الخوت. ها انتم اللي عجباتو مرحبا بك. هاد البياسه كي دايره، فرانات خدامين، كلشي خدام. كلشي ناضي. كلشي ناضي الخوت. ها انتم الفيتيسات فيها كلاكسون، تبارك الله، فالبنوات راه باقيين مزيانين، changement كلشي en marche، ياك كلشي en marche، اللهم بارك. اللي عجباتو مرحبا بها. انتم السيري ديالها مولين فيها وما عرفتش كيولي مصنعها. قول لهم الرقم ديالكم. 07. 07. 20. 20. 29. 29. 49 81. 49 81. هانتوما الرقم هو اللي بغى مرحبا بك. السلام عليكم خويا العزيز، كي داير؟ سلام. هاني مرتاح، سبان ولا بلاش؟ شي مشكل. هانتوما معنا متابع من القناه، الله يشافي الاخوان ديالهم مع بالشفاء. جاب لينا البيكالات. البيكالات شحال كتقول فيها؟ خويا 15، تعامل معاك. 15000 ريال. شوفوا فيها السيد 15000 ريال، تعامل معاكم. شحال فيها الفيتاسات؟ كيفاش؟ هنا شحال؟ اه، فيها 7. 7، فيها 7 على 3 الاخوان، كلشي خدام، فرانات كلشي. Frein disque. تبارك الله، كلشي en marche. تعامل مع مولاي. اللي عجبها ان شاء الله مرحبا. قول لهم الرقم ديالك. 06. 06. 02. 02. 49. 49. 06. 06. 85. هانتوما الرقم ديال الدري، تواصلوا معاه. مرحبا. اللي بغى ان شاء الله يتواصل معاه. فين كتكون زعما؟ انا كنت في الهراوي. كيسكن الدري في الهراوي. اللي بغى ان شاء الله يتواصل معاه الله يسلمك. معاه شي مشكل. مرحبا بكم اخويا، طلع اخويا العزيز. جميل. ها انتم الخوت، كاين فيك هذه 700 درهم، هذه لومبرت الومنيوم، ياك؟ الومنيوم. الومنيوم 700 درهم. كان زوين، شي واحد دريويش بغا يتحرك بها الخدمة ولا شي حاجه، فدار البوت على حساب الشتا. Vitesses كلشي خدام، ياك؟ كلشي خدام ناضي، فرانات كلشي ناضي. فرانات كلشي خدام. الاخوان اللي عجباتو مرحبا بك، نخلي لكم الرقم ديال مولا وتواصل معاه الله يسخر. الرويض راه 700 ديال الطريق، هذه شي مسافة طويلة ضربتها بها باش يعرفوا المتابعين، شي مسافة ضربتي باش شي مسافة ما نكذبش عليك. تقريبا ما كاينش المسافه، ما كاينش مسافة. 30 كيلومتر. والله ما مسافة 30 كيلومتر. 30 كيلومتر. قول لهم الرقم ديالكم عزيز. الرقم ديالي 06 09 29 67 57. شوف الرقم ديال مولا، الله يسخر. اخوان، كاينه البيكالا كما كنت معنا، شحال الثمن ديال اخويا العزيز؟ 1200. هذه 1200 درهم. تقريبا شي شحال في ال vitesse؟ السير 6 على 3 Shimano، تبارك الله. نشوف ال pièces كي داير، اللي عجباتو مرحبا بك. واحد الزاديه تبارك الله صحيحه، هو 26 يقع، هو 26. شحال الثمن؟ 1200. ثمن 1200 قابل النقاش، وتواصلوا مع السيد مولاها. هو راه باقي جداد، شوفوا معايا نوات باقي كي دايرين، خصوصا d'origine ما زال. هانتوما السيمانة عطيهم الرقم ديالك العزيز. 47. 47. 21. 21. 99. 99 14. ثم الرقم ديال مولا، تواصل مع الله يسخر. مرحبا بكم عزيز. هانتوما كاين البيت وين هادي راه قريبه 340، شحال كتجيو فيها الثمن؟ 1500 1500. اللهم بارك، اللي بغاها مرحبا. البياسه كي دايره، نواد d'origine، البنانات كلشي اليوم البياسه نقية، اللهم بارك. زواج كلشي d'origine ديالها، coussin كلشي باقي، البياس كلشي ديالها. خوت اللي عجباتو مرحبا بك. نعطيكم الرقم ديال مولا تواصل معاه. قول لي الرقم. 06. 06. 49. 45. 55. 55. 63. 63. 07. 07. ثم الرقم، اللي بغى ان شاء الله مرحبا بك. البياسه جيبوا على واحد الدورة ومرحبا بكم الاخوان. اللهم بارك، عجباتو يتواصل مع السيد مولا والله يسخر بيناتكم. كاين هاد البيكالا كما قلت معنا 18 ريال، ثمن زوين مادام، اللهم بارك، الومنيوم، فيها القوة ديالها، فيها ال porte-bagages، السون d'origine تبارك الله. شحال فيها ال vitesses العمل؟ 8؟ 7. 7 لا كثر؟ لا أكثر، 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 تبارك الله، 8 الاخوان على 3. هذه راه originale multiservice، اللي بغى الطريق ولا شي حاجة فيها الدينامو ديالها، اللي بغاها مرحبا بالسيد مولاها حاج ما عندوش النمره. اللي بغى ان شاء الله يجي السوق مرحبا بك، واخا multiservice اللي كنمشي معنا ومرحبا بكم. البياسه شيمانو، فرانات، كلشي كيقوم تبارك الله، اللهم بارك. هذا كيقوم بيتو. تا كيقوم تبارك الله، مرحبا بكم. وللاسف ما كاينش النمرة العميل، كون كانت النمرة عيطوا لك الناس، الساعة ما كاينش النمره. والله يسخر، الحج ديالك حاط على الحج ديالك ان شاء الله، مرحبا بكم. الحج النمرة ديالي ماشي مشكل. قول النمره. يكون 10. ماشي مشكل. 06. 06. 73. 73. 44. 44. 38. 38. 17. 17. انتم الرقم ديالو عيطوا ليه والله يسخر بيناتكم، مرحبا بكم. فتح الاخوان كاين البيكالا 600 درهم، شحال الاعمار يقدروا يكونوا عليها؟ هذه ما بين 16 17 18 حتى 20 عام. 16 17 20 حتى 30 50، لا لا كلشي شي واحد. هانتوما الرويد راه 24 ولا 26؟ 24، الرويد راه 24. اخوان اللي بغا مرحبا به، كلشي فيها فرانس خدام. كلشي ناضي، كلشي. كلشي ناضي خدام. هانتوما عطيهم الرقم ديالك. 06. 06. 75. 75. 17. 17. 34. 34. 63 اخويا. 63. هانتوما الرقم ديالو، مناسب. تواصل معاه والله يسخر بيه. الله يحفظك اخويا، مرحبا. هانتوما الاخوان كاين البيكالا كما كنتو معنا، هادي 800 درهم، اللهم بارك، السيل فيها واعر، la marque راه مكتوبة روما اليتيك. هذه حدا ديال عميم ياك؟ Frein في الرجل واقيلا، هذه frein في الرجل كما كنتو معنا. اللي بغى شي كريوش مرحبا به. واخا الكارت فيها piquet عجيب، كنوات راه d'origine كما كنتو معنا، شوفوا الكنوات كي دايرين، اللي بغى راه مرحبا به. قول لي الرقم ديالك اللي بغى شي واحد. 06. 06. 63. 63. 61. 61. 75. 75. 82. هانتوما الرقم ديالو، اللي بغى ان شاء الله عيط ليه والله يسخر بيناتكم. صافي كاين معلم بخير، صافي البيكالا لا صافي، الله يخليك الله يحفظك. اخوان كاين البيكالا كما شفتوا معنا 40000 ريال، اللهم بارك، la marque بيتوين، هذه راه فيها 9 تبارك الله، بياسه originale، فيها garde-boue ديالها كما شفتوا معنا، فرانات radiès، اللهم بارك، coussin d'origine. اللي عجباتو مرحبا بك، الفيرو ديالها من اللور، اللي عجباتو الله يسخر مرحبا بك. هانتوما تكونوا فيها السيمولا 40000، اللي بغى ان شاء الله نعطيوه الرقم ديالك. قولوا لي النمرة ديالك العميد، النمرة ديالك. 07. 76. 76. 87. 87. 61. 61. 56. وانتم اللي بغى ان شاء الله مرحبا بك، مرحبا بك. راكم كنتو معنا ب 3000 درهم، اللهم بارك، كاع الغابة هذه راه السوق، اللهم بارك، اللي عجباتو مرحبا بك. multiservice، هذا الرويد راه تقريبا كوني طونطال 29 original، البيع ديالها كدا 50 60، الله يسخر مرحبا بك. وانتم فيها multiservice، المسائل فرانات رازيز معنا، هو فيها 3 على 8، ها البياسه كي دايرة، اللي عجباتو مرحبا، يخليكم الرقم وكلشي. هنا الضوء الومنيوم الله يبارك، شيمانو فيها شيمانو، اللي عجباتها فيها صناديق، الله يبارك. حافظ الميرة ولا ما حافظهاش؟ خويا 06 92 40. صافي هانتوما الرقم ديالو، تواصلوا مع الله يسخر. كيعيطوا.